Arabic lesson number 26 in nature. في الطبيعة. في الطبيعة. Do you see the tower there? أترى ذلك البرج؟ أترى ذلك البرج؟ Do you see the mountain there? أترى ذلك الجبل؟ أترى ذلك الجبل؟ Do you see the village there? أترى تلك القرية؟ أترى تلك القرية؟ Do you see the river there? أترى ذلك النهر؟ أترى ذلك النهر؟ Do you see the bridge there? أترى ذلك الجسر؟ أترى ذلك الجسر؟ Do you see the lake there? أترى تلك البحيرة؟ أترى تلك البحيرة؟ I like that bird. يعجبني ذلك الطير. يعجبني ذلك الطير. I like that tree. تعجبني تلك الشجرة. تعجبني تلك الشجرة. I like this stone. تعجبني هذه الصخرة. تعجبني هذه الصخرة. I like that park. يعجبني ذلك المتنزه. يعجبني ذلك المتزه. I like that garden. تعجبني تلك الحديقة. تعجبني تلك الحديقة. I like this flower. تعجبني هذه الزهرة. تعجبني هذه الزهرة. I find that pretty. أجد هذا جميلا. أجد هذا جميلا. I find that interesting. أجد هذا ممتعا. أجد هذا ممتعا. I find that gorgeous. أجد هذا رائعا. أجد هذا رائعا. I find that ugly. أجد هذا قبيحا. أجد هذا قبيحا. I find that boring. أجد هذا مملا. أجد هذا مملا. I find that terrible. أجد هذا مرعبا. أجد هذا مرعبا. Thanks for watching the video and see you in the next lesson.